إذا كان ما نفع معه النصح، ناصحتموه خوفتموه بالله عز وجل، وسطتم من يعني تظنون أنه يقدره ويستحي منه من القرابة أو غيرهم وما نفع فيه، أخذته العزة بالإثم، يرى أنه هو المظلوم وهو الظالم، ورأيتم أنه لا يعني يقيكم شره إلا مقاطعته والبعد عنه، فلا حرج عليكم في مقاطعته، لأنه هو الذي قطع رحمه، هو القاطع. لكن إن أمكن أنه بعد مدة لعله يكون يعني ندم وقلتم يعني نواصله ونحسن إليه ولو أساء إلينا، فهذا لا شك أنه أفضل وأكمل. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. لكن إن كان فعلا تأذون به ولا حيلة في دفع شره إلا بهجره ومقاطعته فقاطعه اتقاء لشره. أحسن الله إليكم.